ازاي تتعلم انجليزي بدون ما تحفظ كلمات وتذاكر جرامر؟ اوعدك لما تكمل الفيديو ده هتلاقي الحل بين ايديك. عشان تتكلم انجليزي احفظ كلمات كتير. الفرق الرئيسي ما بين اي حد بيحاول يتعلم انجليزي وما بين المتحدث الاصلي للغه واللي بتحس انه بيقول الجمل بدون ما يفكر ثانيه واحده هو ان المتحدث الاصلي مش بيتكلم انجليزي من خلال حفظ كلمات منفرده ومذاكره قواعد الجرامر. لا، ببساطه المتحدث الاصلي للغه مش بيكون اصلا جمل، هو حافظ جمل. نقولها تاني، المتحدث الاصلي للغه مش بيكون جمل، هو حافظ جمل. لو حبيت تقول لحد خفض السعر شويه هتقول can you do better on the price. لو حبيت تقول لحد الساعه كام هتقول له have you got the time. عشان تتعود تتكلم بالسهوله دي لازم تبدا رحلتك مع الانجليزي بالطريقه دي. احفظ جمل مشهوره بتتقال كتير وتعود من بدايه رحلتك مع الانجليزي انك تتكلم بالجمل. وده اللي بقدمه لك في مجموعه كتاب اهم 5000 جمله هتحتاجهم في الانجليزي. هتلاقي فيهم اكتر من 5000 جمله و40 محادثه جاهزين للاستخدام فورا، مغطين لك اكتر من 300 موضوع في اللغه. ومش اي مواضيع، دي المواضيع المهمه جدا اللي تقريبا ما فيش اي محادثه بتخلو منهم. لو انت في المواصلات، لو بتاكل، لو بتحجز في فندق، لو بتبيع وبتشتري. كمان في قسم مخصوص للبيزنس انجلش حوالي 140 صفحه، هتلاقي جمل ومحادثات عن الميتنج وعمل الايميل والبرزنتيشن والتفاوض وانك تتكلم مع مديرك وتعمل انترفيو وخدمه العملاء وغيره من المواضيع كتير. وعشان تنطق الجمل صح هتلاقي الكتاب متسجل باكسنت امريكي 100%، اللي مسجلهم واحد من امريكا. ده بالنسبه لاهم المواضيع في الكتاب. طيب لو عايز تتقن الانجليزي من A to Z زي ما بيقولوا، هتلاقي ماتيريال اضافيه ومعاها كتيب الخطه اللي بيقول لك هتذاكر ايه كل يوم وهتذاكره ازاي ولمده قد ايه، وده عشان تريح دماغك تماما من اي شيء غير انك تدخل تطبق على طول. نيجي بقى للقسم الثاني من المجموعه وده اهم قسم. اللغه عامله زي المتاهه والشاطر اللي يطلع منها في اسرع وقت. واحسن ناس تقول لك ازاي تطلع منها باسرع وقت وباقل مجهود وباعلى نتيجه هم البوليجلوتس، ودول ناس بتتكلم اكتر من 4 لغات واحيانا 5 واحيانا اكتر من 12 لغه. الجميل ان في كتب مشهوره بتتكلم عنهم وعن اساليبهم وازاي يتعلموا كل اللغات دي في الوقت القصير ده. انا بقى قرات كل الكتب دي واختصرتهم لك في الخمس كتيبات دول، يعني انت معاك الزتونه زي ما بيقولوا. ثانيا، كتيب ذاكره ضد النسيان، لو بتذاكر وبتنسى دايما بعد ما تطبق اللي في الكتيب ده مشكلتك هتتحل تماما. انترفيو بلا اخطاء، ازاي تاخد الوظيفه اللي انت عايزها من اول انترفيو، الاجابه هتلاقيها هنا. كتيب عمل بلا اعذار، وده هيحل لك مشكله التشتت وعدم التركيز. كتيب 51 قانون للتفاوض، هتعرف فيه ازاي تحقق مكاسب في اي عمليه تفاوض. استثمر في نفسك واطلب الباكج دلوقتي وهتوصل لك لغايه البيت.